مرحبا، هيدا الفيديو هو اخر part من ال home tab من ال Word 2010، وهحكي فيه عن ال clipboard، عن ال styles، وعن ال editing. هبلش بال clipboard. بال clipboard في ال cut، copy، paste، format painter. منبلش. انا عندي هيدا العنوان education quotes، عملته بالاحمر و 26 ونقيته R Christie. إذا بدي أعمل learning styles مثله، بدل ما أعمل هو 3 steps فيني أختصرهم واستعمل format painter. تستعمل format painter، أول شغلة بعمل select للشي اللي بدي أقلده، بكبس بال clipboard على ال format painter، بقرب على مطرح اللي بدي أقلد فيه وبعمل select، بقلد لي إياه exactly مثل ما بدي. Format painter هي بتختصر لي ال steps. ننتقل لل cut، copy، paste. منبلش كلمة do not train، أنا بدي أعمل لها copy، بكبس على copy، بدي أحطها ب document جديد، بفتح document جديد وبكبس على paste. شو بيصير معي؟ بلاقي انه بعدها موجودة هون، وإذا فتحت ال document هون رح لاقيها هون. لكن ال copy بتعمل لي copy عنا وبتحط لي اياها بالمطرح اللي بدي اياه، فيها تكون بنفس ال document وفيها تكون ب document جديد. ال cut عكس ال cut المقص، بتقص لي اياها من محلها. اذا قلت له حطيت ال cursor هون وقلت له paste بتحط لي اياها مطرح ما حطيت. لكن ال cut عطول مع paste وال copy عطول مع paste. ال cut بتقبعها من محلها، ال copy بتعمل لي copy عنها. ننتقل هلأ ل styles. بنصحكن انا كل مرة بدكم تشتغلوا ب document تستعملوا styles. مثلا كل العناوين بدي اياهن style معين، هن heading 1. شو بعمل؟ بعلم على العناوين وبقول اعمل اياهن heading 1، heading 1، heading 1. شو صار؟ Heading 1 هو معمول خالص، يعني منقيين الخط، منقيين الكبر، منقيين ال type وكل شي. إذا ما عجبني هيدا الخط فيني أعمل له modify، بعمل right click، modify، بقول له بدي إياه بالأخضر، بدي إياه مثلا Arial، بقول له okay. شو بيصير بال heading 1؟ كل اللي عملت لهم هيدا العنوان رح يتغيروا. بهالطريقة بيكون شغلي مرتب. تأكدت انه كل عناويني هن نفس ال style، واذا في حال ما عجبني style وغيرته بيتغير للكل. نفس الشي اذا عندي subtitles، عناوين بقلب العناوين الأصلية الرئيسية، ساعتها فيني استعمل لهم subtitle كمان لنفس السبب. إذا بدي أعدل بال subtitle يتعدل للكل وبيكون أرتب. رح نستعمل styles بغير محل كمان، مشان هيك أنا بنصحكن كل document عم تشتغلوا فيه تستعملوا styles بقلبه. آخر شي بنتقل على ال editing، ورح اشرح عن ال find وال replace. ال find بتخليني نبش على شغلة، مثلا أنا بنبش على learning، بكتب learning، بكبس على find وبكتب learning، هون بقلي لقاها مرتين، لقاها بال learning styles وال learning theories. إذا كبست على learning styles بتبين لي، إذا كبست على learning theories بتبين. قلت close. هلا إذا بقله replace، قلت له نبش لي على learning وعمل لي replace with teaching، قلت له replace، قلت له yes. Word has reached the end of the document. Do you want to continue searching from the beginning؟ بقول له yes. نبش لي أول وحدة، replace، عمل لي التاني وقال لي خلصت ال document. Replace بتعمل لي وحدة بوحدتها، replace all بتعدل لي اياهم كلهم. هيدا الفرق بيناتهم. هلا بقول له close. خلصنا ال tutorial تبع ال home tab. Thank you الكن.